السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني من رمضان. اخر مرة كنت عاملة معاكم البسكوت والمخبوزات وما عملتش حاجة تانية. سامحوني جدا والله بجد. قلة التفاعل على القناة بجد يعني بتخلي الواحد ان هو ملوش نفس يصور يعني. ومش انا وحدي الحالة دي، انا واصحابي بصراحة يعني، حتى صحابي برضو نفس القصة كده عندهم. بجد قلة التفاعل بتبقى يعني بتسد نفسنا شوية عن التصوير. فأرجوكم تفاعلوا، لأن القناة مش هتشتغل غير بيكم انتوا. دي أهم حاجة. طبعا زي ما انتوا شايفين أنا جايبة لكم النهاردة رز بالشعرية مع أحلى صينية بطاطس. طبعا الأساس صينية البطاطس، صينية البطاطس باللحمة. كانت أمهاتنا زمان تعملها وريحتها تجيب آخر الشارع، ومش عارفين إيه السر. أنا هقول لكم طبعا في الفيديو دلوقتي زي ما انتوا شايفين أنا كنت مقطعة بطاطس وقطعت معاها جزر. يعني جزراية اتنين مش كتير، هو الأساسي بطاطس طبعا، الأكتر بتبقى بطاطس. ولو في كوسة برضو قطعي واحدة اتنين مش كتير برضو. بس يعني هو الطعم لما ده ياخد من ده وده ياخد من ده بيبقى الطعم حلو قوي. تمام. هنا أنا كنت مقطعة طبعا البطاطس، وطبعا تقطعي البطاطس يعني خاصة للبنات الصغيرين إن هم لسه بيتعلموا جداد. تقطيعة البطاطس بتبقى وسط، لا هي تدخنيها ولا ترفعيها. تمام. تبقى التقطيعة بالمنظر ده، مش رفيعة ومش تخينة، حلوة. لأن أنا سلقة اللحمة طالما مسلوقة قطعي البطاطس التقطيعة دي. طبعا السر زي ما انتوا شايفين اهو، وهو مش سر ولا حاجة. حتة اللية دي كانوا أهلنا زمان الأول بيعملوا. دي الدهون الطبيعية يا جماعة، اللي الدكاترة دلوقتي بتقول ارجعوا اعملوا الحاجات دي طبيعية. دي دهون طبيعية مش دهون مصنعة. جابت لنا الأمراض وجابت لنا وجع القلب. ولذلك أهالينا زمان كانوا بسم الله ما شاء الله عليهم، بس كانوا زي الفل وصحتهم حلوة. لأن كان كل حاجاتهم من الطبيعة نفسها. فحتة اللي هي دي حلوة جدا إن أنت تحطيها مع صينية البطاطس، بتودي الطعم في حتة تانية. وبتخلي فعلا وانت بتعملي صينية البطاطس كده تشم ريحتها كده حلوة. وعلى فكرة أنا مش حاطة كتير، أنا يا دوبك بس مجرد ما سيحت بس حتة اللي هي دي سيحتها بس حاجة بسيطة، حطيت معاها زيت برضو عشان يبقى الطعم خفيف ما تبقاش تقيلة. فهي حاجة بسيطة على فكرة مش تقيلة. تمام. والناس اللي بتاعت يا اوف يمتنعون، يعني انت ممكن ما تحطيش حته اللية. لو عايزه تحطي زيت حطي زيت، عايزه تحطي سمنه بتحطيها انت حره. بس انا بقول لك على الطريقه بجد اللي كانت تتعمل زمان. وانا عن نفسي فاضله لحد دلوقتي بعملها بيها، انا لحد دلوقتي بعمل بيها. الطريقه دي بحبها ومش بغيرها. المهم بعد ما خلاص اتحمري شيليها بقى خلاص من قدامك وخلاص كده تمام. طبعا هنا البصل مجرد ما يدبل خلاص هتجيبي معاكي البطاطس بتاعتك تكوني مقطعاها حلو كويس، وتروحي حطاها مع البصل. نسيت اقول لكم تركايه في البصل انا كنت هرساه بايدي كده مع حبه فلفل اسود ومع حبه ملح وقرن فلفل حامي زي ما انتم شايفين. طبعا لو مش حابه الحامي حط قرن فلفل عادي حتى لو اخضر، مش لازم الوان، حتى لو اخضر. اهرسي الاول البصله كده في بعضها كده تطلع ريحتها كده وتبقى جميله. اهرسيها الاول كده بايدك افركيها، وبعد كده حطيها على الزيت والحاجات دي. طبعا اللحمه كانت مسلوقه، حطيت اللحمه دي صلصه انا عاملاها ومجهزاها في التلاجة. صلصه طماطم عاديه، هي طماطم يعني وعاملاها في الخلاط يعني، وصلصه طبيعيه يعني، واخدين بالكم. بس هنا حطيت اللحمه بتاعتي بعد ما طلعتها من الشوربه، وبدات اعمل ايه، اخد من الشوربه اللي عندي بتاعه اللحمه بعد كده بعد ما حطيت الصلصة يعني. وبدأت أسقي صينية البطاطس بالشوربة عشان تبقى واخدة طعم التيست بتاع اللحمة بالشوربة، يعني تسويها بالشوربة بتاعت اللحمة. تمام، عشان تبقى صينية البطاطس باللحمة واخد الطعم كله من بعضه. شايفين اهو. بدأت هنا أحط الشوربة بتاعتي بس كده زي ما انتوا شايفين اهو قدامكم. الطريقة سهلة وبسيطة، وطبعا انا عارفاكم انتوا خبره يعني بسم الله ما شاء الله بتعملوا كمان احسن مني. بس انا يعني ممكن احنا بنتعلم من بعض، بنفيد بعض بمعلومه حتى ولو بسيطه. فارجوكم التفاعل، ارجوكم التفاعل بجد، لان الواحد يعني محبط من الموضوع ده. فارجوكم يعني تتفاعلوا، ما تنسوناش في اللايك والشير. واحنا مش بنكبر غير بيكم وليكم، فيعني ارجوكم يعني تساعدونا في الموضوع ده. وشكرا لكل اي حد جديد يدخل عندي القناه، لان بلاقي فيه تعليقات جديده. اهلا وسهلا بيه، نورني وانا بساعد اي حد وبروح لاي حد. يعني اي حد هيجي لي انا بروح له على طول والله. وكل اللي جاي عندي عارف الكلام ده.
طبعا بعد ما خلاص خليناها غلوة وكده حطيتها في الفرن. ما حبيتش اجيب الحتة دي، حطيتها في الفرن، وبعد ما الفرن بصوا طالعة مقدقدة زي اللحمة. بصوا الطعم. والبطاطس كانت زبدة بجد، زي الزبدة، وهوريها لكم دلوقتي. واللحمة طبعا مستوية لان كده كده انا كنت مسويها في الشوربة. شايفين؟ هي من شكلها كده تبقى عايزة يعني تتاكل على طول. بجد كانت تحفة تحفة جدا وحلوة قوي. يا رب الفيديو بتاعي كده النهاردة يكون عجبكم، وما تنسونيش في اللايك في الشير زي ما قلت لكم. وده شكل الصينية زي ما انتم شايفين. ومعاها بقى حبة رز بالشعرية بقى جنبها تعمليها، تبقى أحلى صينية بطاطس باللحمة. تمام. يا رب يعجبكم الفيديو. بصوا بقى أنا حطيتها ازاي. حطيتها كده جنب، بصوا حطيت حبة الرز، وهنا بقى صينية البطاطس الدايبة دايبة، بمعنى أصح دايبة دوب. كل حاجة واخدة من طعم بعض، من اللحمة والشوربة اللي انت حطيتيها. وطريقة سهلة وبسيطة على فكرة، ما بتاخدش منك بقى لا واقفة في المطبخ كتير ولا أي حاجة. شايفين؟ واللحمة دايبة برضو هي كمان، واخدة من طعم البطاطس تحفة. بجد جربوها هتعجبكم جدا. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.